أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينيه من جمالك فأصبح فرحا مسرورا مؤيدا منصورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وهب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا تبعة وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان وحل بيننا وبين أهله واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله محمد. جزا الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وأسألك قلبا خاشعا وأسألك يقينا صادقا وأسألك دينا قيما وأسألك العافية من كل بلية وأسألك دوام العافية وأسألك الشكر على العافية وأسألك الغنى عن الناس. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك به. اللهم لا تخزني فإنك بي عالم ولا تعذبني فإنك علي قادر. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا ووسع لنا رزقنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا رزقنا. اللهم بارك لنا في رزقنا. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أموالنا. اللهم بارك لنا في أموالنا. اللهم بارك لنا في أموالنا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا واسعا فيه